تفعل ما تشاء، أطب نفسا إذا حكم القضاء، ولا تجزع لحادثة الليالي، فما لحوادث الدنيا بقاء. وكن رجلا على الأهوال جلدا، أشيمتك السماحة والوفاء، وإن كثرت عيوبك في البرايا وسرك أن يكون لها غطاء، تستر بالسخاء فكل عيب يغطيه كما قيل السخاء، ولا ترل الأعادي قط ذلا، فإن شماتة الأعدى بلاء، ولا ترجو السماحة من بخيل، فما في النار للظمآن ماء، ورزقك ليس ينقصه التأني، وليس يزيد في الرزق العناء، ولا حزن يدوم ولا سرور، ولا بؤس عليك ولا رخاء، إذا ما كنت ذا قلب قنوع، فأنت ومالك الدنيا سواء، ومن نزلت بساحته المنايا، فلا أرض تقيه ولا سماء، وأرض الله واسعة، ولكن إذا نزل القضاء ضاق الفضاء. دع الأيام تغدر كل حين، فما يغني عن الموت الدواء. ألا لله أنت متى تتوب، وقد صبغت ذوائبك الخطوب، كأنك لست تعلم أي حث يحث بك الشروق كما الغروب. ألست تراك كل صباح يوم تقابل وجه نائبة تنوب؟ لعمرك ما تهب الريح إلا نعاك مصرحا ذاك الهبوب. ألا لله أنت فتى وكهلا تلوح على مفارقك الذنوب، هو الموت الذي لا بد منه، فلا يلعب بك الأمل الكذوب. وكيف تريد أن تدعى حكيما وأنت لكل ما تهوى ركوب، وتصبح ضاحكا ظهرا لبطن، وتذكر ما اجترمت فلا تذوب؟ أراك تغيب ثم تؤوب يوما، وتوشك أن تغيب ولا تؤوب. أتطلب صاحبا لا عيب فيه، وأي الناس ليس له عيوب؟ رأيت الناس صاحبهم قليل، وهم والله محمود ضروب. ولست مسميا بشرا وهوبا، ولكن الإله هو الوهوب. تحاشى ربنا عن كل نقص، وحاشى سائليه بأن يخيب. أتهزأ بالدعاء وتزدريه، وما تدري بما صنع الدعاء؟ سهام الليل لا تخطي، ولكن لها أمد وللأمد انقضاء. أغيب وذل طائفي لا يغيب، وأرجوه رجاء لا يخيب، وأسأله السلامة من زمان، بليت به نوائبه تشيب، وأنزل حاجتي في كل حال إلى من تطمئن به القلوب. ولا أرجو سواه إذا دهاني زمان الجور والجار المريب، فكم لله من تدبير أمر طوته عن المشاهدة الغيوب، وكم في الغيب من تيسير عسر، ومن تفريج نائبة تنوب، ومن كرم ومن لطف خفي، ومن فرج تزول به الكروب. وما لي غير باب الله باب، ولا مولى سواه ولا حبيب. كريم منعم بر لطيف، جميل الستر للداعي مجيب،
حليم لا يعاجل بالخطايا، رحيم غيث رحمته يصوب. فيا ملك الملوك أقل عثاري، فإني عنك أن أتني الذنوب. وأمرضني الهوى لهوان حظي، ولكن ليس غيرك لي طبيب. وعاندني الزمان وقل صبري، وضاق بعبدك البلد الرحيب. فآمن روعتي واكبت حسودي، يعاملني الصداقة وهو ذيب. وعد النائبات إلى عدوي، فإن النائبات لها نيوب. وآنسني بأولادي وأهلي، فقد يستوحش الرجل الغريب. ولي شجن بأطفال صغار، أكاد إذا ذكرتهم أذوب. ولكني نبذت زمام أمري لمن تدبيره فينا عجيب. هو الرحمن حولي واعتصامي، به وإليه مبتهلا أنيب. إلهي أنت تعلم كيف حالي، فهل يا سيدي فرج قريب؟ وكم متملق يخفي عنادي، وأنت على سريرته رقيب. وحافر حفرة لي هار فيها، وسهم البغي يدري من يصيب. وممتنع القوى مستضعف لي، قصمت قواه عني يا حسيب. وذي عصبية بالمكر يسعى، إلي سعي به يوم عصيب. فيا ديان يوم الدين فرج هموما في الفؤاد لها دبيب. وصل حبلي بحبل رضاك وانظر إلي، واتب علي عسى أتوب. وراعي حمايتي وتول نصري، وأشد عراي إن عرت الخطوب. وأفني عداي وقر النجم حظي، بسعد ما لطالعه غروب. وألهمني لذكرك طول عمري، فإن بذكرك الدنيا تطيب. وقل عبد الرحيم ومن يليه، لهم في ريف رأفتنا نصيب. فظني فيك يا سندي جميل، ومرعى ذود آمالي خصيب. وصل على النبي وآله ما ترنم في الأراك العندليب. يا من يعانق دنيا لا بقاء لها، يمسي ويصبح في دنياه سفارا، هلا تركت لذي الدنيا معانقة حتى تعانق في الفردوس أبكارا؟ إن كنت تبغي جنان الخلد تسكنها، فينبغي لك ألا تأمن النار. ألا نحن في دار قليل بقاؤها، سريع تداعيها وشيك فناؤها. تزود من الدنيا التقى والنهى، فقد تنكرت الدنيا وحان انقضاؤها. غدا تخرب الدنيا ويذهب أهلها جميعا، وتطوى أرضها وسماؤها. ترق من الدنيا إلى أي غاية سموت إليها، فالمنايا وراؤها. ومن كلفته النفس فوق كفافها، فما ينقضي حتى الممات عناؤها. ألا قف بدار المترفين وقل لهم، ألا أين أرباب المدائن والقرى؟ وأين الملوك الناعمون بغبطة؟ ومن عانق البيض الرعابيب كالدمى؟ فلو نطق الدار لقالت ديارهم، لك الخير صاروا للتراب وللبلا. وأفناهم كر النهار وليله، فلم يبق للأيام كهل ولا فتى. يا واعظ الناس عما أنت فاعله، يا من يعد عليه العمر بالنفس،
احفظ لشيبك من عيب يدنسه، إن البياض قليل الحمل للدنس، كحامل لثياب الناس يغسلها، وثوبه غارق في الرجس والنجس، تبغي النجاة ولم تسلك طريقتها، إن السفينة لا تجري على اليبس، ركوبك النعش ينسيك الركوب على ما كنت تركب من بغل ومن فرسي، يوم القيامة لا مال ولا ولد، أضمة القبر تنسي ليلة العرس. أشد الجهاد جهاد الهوى، وما كرم المرء إلا التقى، وأخلاق ذي الفضل معروفة ببذل الجميل وكف الأدى، وكل الفكاهات مملولة، وطول التعاشر فيه القلا، وكل طريف له لذة، وكل تليد سريع البلا، ولا شيء إلا له آفة، ولا شيء إلا له منتهى، وليس الغنى نشب في يد، ولكن غنى النفس كل الغنى، وإنا لفي صنع ظاهر يدل على صانع لا يرى. قد سمعنا الوعظ لو ينفعنا، وقرأنا جل آيات الكتب، كل نفس ستوفى سعيها، ولها ميقات يوم قد وجب، جفت الأقلام من قبل بما ختم الله علينا وكتب، كم رأينا من ملوك سادة رجع الدهر عليهم فانقلب، وعبيد خولوا ساداتهم فاستقر الملك فيهم ورسب، لا تقولن لشيء قد مضى ليته لم يكو بالأمس ذهب، واقنع اليوم ودع هم غد، كل يوم لك فيه مضطرب، يهرب المرء من الموت وهل ينفع المرء من الموت الهرب، كل نفس ستقاسي مرة كرب الموت فللموت كرب، أيها ذا الناس ما حل بكم عجبا من سهوكم كل العجب، وسقام ثم موت نازل ثم قبر ونشور وجلب، وحساب وكتاب حافظ وموازين ونار تلتهب، وصراط من يقع عن حده فإلى خزي طويل ونصب، حسبي الله إلها عادلا لا لعمر الله